بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، اليوم غادي نبداو لا دوزيام بارتي في لا كونطابيليتي جينيرال بمعنى لي زوبيراسيون كورونت، واللي غادي يكون أول شابيتر هو لا فاكتوراسيون، يعني أول محور ولا لا بروميير لاكس لا فاكتور دوا. لا فاكتور هو واحد لو بيس دي جوستيفيكاسيون، يعني اللي كتربط لو كليون مع لو فورنيسور، واللي بدورها كتم عملية لاشا اي لا فونت. يعني فوسط من هاد لا فاكتور هادي كيكونوا بزاف ديال لي زيليمون، يعني داكشي اللي من واجب ان لو كليون يخلصو لو فورنيسور اولا العكس، داكشي اللي خصو يتخلص فيه لو فورنيسور كيكتبوا له في لا فاكتور. يعني لا فاكتور كتكريا بار لو فورنيسور او ماشي بار لو كليون. يعني فوسط من هاد لا فاكتور هادي اللي غادي نشوفوا لا فورم ديالها من بعد ان شاء الله في لي زيكزيرسيس. عندنا لي ريدكسيون، عندنا لا تيفيا، عندنا لو ترونسبور، عندنا لومبالاج، عندنا بزاف د الحوايج. يعني غادي نبداو باول حاجه هي لي ريدكسيون. شنو هو لي ريدكسيون؟ بمعنى كما كيتقال تخفيضات ولا تخفيضات ماشي مروه. يعني التخفيضات، يعني هاد التخفيضات هادي كاينه تجاريه وكاينه فينونسيه. كاينه لي ريدكسيون كوميرسيال لي كما كتشوفوا عندنا لا غابي، لا غوميز، لا ريستورن، وهادو الثلاثه كيتسموا لي 3 زير، بمعنى غابي غوميز ريستورن. وعندنا واحد لا ريدكسيون، واحد لو ريدكسيون فينونسيير اللي هو اسكونت. يعني غادي نبداو كل واحد. لو غابي، شنو هو لو غابي؟ C'est une réduction accordée en fonction des qualités achetées ou de la profession de client. هاد لاغابي هذا امتى كيديرها الفورنيسور؟ ملي كيبيع شي حاجه لو كليون، وداك لو كليون كيلقى فيه الديفو، كيلقى الديفو في داك لا ماتير ولا ديك المارشونديس اللي باع له الفورنيسور، وكيقول له غادي نردها لك. كيقول له بلا ما تردها ليا شدها عندك، ولكن غادي نقص لك شويه الثمن. هذا هو لاغابي. لا غوميز كما كيتقال هو المروه، يعني لو فورنيسور كيبيع لواحد الكليون، داك الكليون فيديل معاه، يعني صاحبه بهذا المفهوم هذا كيدير له المروه، كينقص له فعط ما يبيع ب 20000 كيبيع له هو ب 18000، هذيك 2000 هي لا غوميز. او لا ريستورن، لا ريستورن هو واحد كود ريدكسيون accordé en fonction d'un niveau de chiffre d'affaires réalisé avec le client concerné. بمعنى ان لو فورنيسور ملي كيجمع الريزولطا ديالو كيبغي يكافئ، يعطي واحد المكافاه لو كليون. يعني باش انك تعطيه كادو هكا نيشان ما كتجيش، وانما كيجي في داك الوقت ديال لو ريزولطا كتحيد له شويه بمناسبه، كتقول هذا واحد الكادو هذا ديال هذا العام انا غادي نحيد لك شويه. هادو هما لي ريدكسيون كوميرسيال اللي كنحسبوهم من النيت كوميرسيال، كنحسبوهم وكان يعطيونا لو نيت كوميرسيال، يعني شحال غادي نخلصوا في هاد لا مارشانديس هادي. ولا بالنسبه لي ريدكسيون فينونسيير كيكون عندنا واحد ليسكونت، عندنا واحد وهذا هو ليسكونت. بمعنى ليسكونت شنو هو سي اون ريدكسيون اكوردي بور بايمون كونتو او انتيسيبي. بمعنى دابا لونتربريز ولا لو فورنيسور خصو الربح، يعني خصو الفلوس، كيقلبوا الشركات على الفلوس، هما كيقلبوا على حتى شي حاجه واحده اخرى من غير الفلوس. بمعنى انني لا خلصتك، يعني كنبيع لك اكريدي ولا كنبيع لك وكنديروا واحد لا دات ديشيونس، يعني النهار الفلاني خصك تخلصني، ولكن كنقول لك الا خلصتيني دابا راه غادي نحيد لك شويه، او لا خلصتيني قبل من ديك لا دات شحال غادي نحيد لك. يعني كتعطيه واحد البروموسيون ديال انه الا خلصك قبل لا دات ديشيونس كتحيد له شويه. هذا هو ليسكونت، او كنحسبوه كيجي من بعد، يعني في لا فاكتور كما غادي نشوفوا من بعد ان شاء الله. كتكون عندنا لي ريدكسيون كوميرسيال هما الاولى، عاد كنحيدو لي ريدكسيون فينونسيير اللي هو ليسكونت. حاجه واحده اخرى ملي كنحسبوا هذا الشيء، لي ريدكسيون كوميرسيال ما كنديروهمش في الجورنال، يعني في هاد لا فاكتور هادي، يعني خصنا نديرو لو جورنال شي لو فورنيسور ولو جورنال شي لو كليون، وهكا لي ريدكسيون كوميرسيال ما كنديروهمش
في le journal ou l'escompte كيكون عندنا l'escompte accordé chez le fournisseur et l'escompte obtenu chez le client. يعني هادو هما لي ريدكسيون. غادي نديرو واحد ليكزامبل ونرجع معكم. لابليكاسيون ديالنا كتقول لو 25 avril 2013 l'entreprise APS a adressé la facture numéro 80 au client Karim dans les éléments suivants: la brute de marchandise 20,000, la remise 5%, la rabais 5%. Le règlement sera effectué dans 2 mois. بمعنى هذا هو واحد الكريدي اكورتي بمعنى قل من عام، بمعنى لو فورنيسور يعني هذه بحال الا قلتي achat de marchandise au crédit. Travail à faire: présenter la facture numéro 80 et dresser le journal chez APS بمعنى le fournisseur et chez Karim بمعنى le client. دابا غادي نشوفوا الحل. دونك لا سوليسيون ديال لابليكاسيون ديالنا هي على الشكل التالي. كما كتشوفوا لا فورم ديال لا فاكتور هي على هذا الشكل هذا. هنا كيكون لو نون دو فورنيسور، هنا كيكون لو نون ديال لا فاكتور، هنا كيكون لو نون دو كليون، اي هنا كيكون لا دات ديال لا فاكتور. فهاد البارتي هادي كيكونوا لي زيليمون اللي عندنا في لا فاكتور ولا في لابليكاسيون. هنا كيكونوا عندنا لي مونطون ديال هاد لي زيليمون هذا، وفي الاخير كتكون عندنا لو موين دو بييمون كما عندنا في ليكزيرسيس اكريدي دون 2 موا. يعني في لابليكاسيون ديالنا عندنا البريت ديال لا مارشانديز هي 20,000، يعني 20,000 و عندنا واحد الغوميز، يعني خصنا نحيدوها. الغوميز كما قلنا هي واحد المروه، يعني المروه ملي كيديروا لو فورنيسور لي كليون بمعنى انه خصو يحيد الفلوس ماشي يزيدهم له عليه. داكشي علاش كنديرو هنا الموان. هنا لو غوميز 1000 الموان، يعني 20,000 ناقص 1000 هي 19,000 نيت كوميرسيال واحد. علاش درنا نيت كوميرسيال واحد ودرنا نيت كوميرسيال جوج؟ ما كيصلحناش نجمع، يعني ما يمكنش نجمعوا لا غوميز ولا غابي 10% وغنضربوها، ما يمكنش حيت كل واحد بوحدو. يعني كنديروا نيت كوميرسيال الاول وكنزيدوا الرابي كنديروا نيت كوميرسيال جوج، ولا عندنا الغيستورن غادي نديروا نيت كوميرسيال 3. عاد كنديروا لو نيت فينانسي بمعنى لي سكونت، يعني كنديروا لو ريدكسيون كوميرسيال هما الاولين في لا فاكتور، عاد كتجي مورا لي ريدكسيون فينانسيير، عاد كتجي تي فيا، عاد ترونسبور، عاد لومبالاج اكسيتيرا. بالنسبه لي ريدكسيون ديال الدرس ديال اليوم هو كيكونوا لي ريدكسيون كوميرسيال، عاد كيكونوا عندنا لي ريدكسيون فينانسيير. عندنا لا غابي 5% كنحيدو، يعني 5% لو نيت كوميرسيال واحد 19,000 مضروبه في 5 قسمه 100 هي 950 يعني غادي تعطينا كتساوي لنا لو نيت كوميرسيال جوج 18,050، يعني ما بقى لنا حتى اليمون. صافي لو نيت ابيي هذا هو لو نيت ابيي اللي هو 18,050. لو موين دو بييمون بمعنى اكريدي دون 2 موا، سي ان كريدي قل من عام، بمعنى بالنسبه لو فورنيسور راه باع لواحد الكليون، وبالنسبه لو كليون راه شرا من عند واحد لو فورنيسور. ودابا غادي نديرو لو جورنال شي لو فورنيسور اي شي لو كليون. دونك لو جورنال ديال هاد لا فاكتور هذا كيفاش كيدار؟ يعني عندنا هنا شي لو فورنيسور وعندنا هنا شي لو كليون. شي لو فورنيسور شنو دار؟ يعني باع لنا لا مارشانديز بشحال؟ ب 18,050. لو فورنيسور باع لا مارشانديز ب 18,050، يعني هاد لو فونت وهاد لاشا هادي كنديرو فيها الاخر نيت كوميرسيال في لا فاكتور، ماشي نيت فينانسي وانما نيت كوميرسيال. غير بالنسبه لواحد الملاحظه، انا زدت هنا لي سكونت وزدتو هنا، ما عندناش في لابليكاسيون ولكن انا غير درتو في حاله ما، حيتاش غيكونوا دي زيكزيرسيس ضروري كيكون فيهم لي سكونت. كيفاش كنديروا له؟ بمعنى غادي نخدموا لابليكاسيون تاعنا نهضروا على لي سكونت. يعني عندنا لا فونت او حنا دابا هاد ابي اس باعت الكريم، يعني فوقاش غادي يخلصها سال شهرين، يعني اكريدي كنديروا له كليون يعني 34 21 ولا مونطون ديال هاد لي سكونت اكوردي. علاش درنا اسكونت اكوردي باغ لو فورنيسور؟ علما انه هو اللي كيعطي، يعني سي اون شارج بالنسبه ليه.
الرقم ديالو 63 86. سي اون شارج، يعني لي شارج كيكونوا في الديبي. مزيان. شي لو كليون كريم، يعني لو كليون كريم يعني شرا من عند اف بي اس، يعني اشا دو مارشانديز في الديبي 6111. عندنا اكريدي اللي هي 18000 فورنيسور، وعندنا لي سكونط اوبتوني. لي سكونط اوبتوني عندنا في لي برودوي 73 86، يعني سي اون برودوي بالنسبه لو كليون، يعني شي حاجه كيستافد منها هو، يعني اوبتوني كيشدها. هنا لا فاكتور نيميرو 80. لا فاكتور نيميرو 80 هو اللي بيلي كنتمنى انكم تستافدوا مزيان من هذا الفيديو هذا، حيت هذا هي لا باز ديال لي زوبيراسيون كورونت ولا دوزيام بارتي لا فاكتوراسيون الى اخره. بارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، سبسكرايب، لايك، او بارطاجيو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.